السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. القناة صارت مشهورة الحمد لله بخليات النحل بعد ما جابت مجموع يقارب 6 ملايين مشاهدة لفيديوهات خليات النحل السابقة. عملنا خلية النحل بالجبنة، خلية النحل بالشوكولا، وخلية النحل بالفاهيتا. وهلأ خلية النحل الرابعة على القناة حتكون خلية النحل بالسينامون. وصفة جدا لذيذة وطيبة، العجينة خفيفة مثل القطن وكتير حتعجبكم إن شاء الله مثل ما عجبوكم الوصفات اللي من قبل. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. بالبداية بدنا نحضر العجينة. بيلزم لنا 4 أكواب دقيق أو طحين منخول. هالعجينة كتير بعملها ودايما تطلع معي ناجحة وطرية جدا، كتير بنصحكم تجربوها. بدي ضيف عليهم 2.5 معلقة كبار من السكر، بالإضافة لملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، وبدي أخلطهم مع بعضهم منيح. ملعقة الخميرة الفورية منخليها على القد، ما منخليها مليانة ولا كتير قليلة، تكون ممسوحة ملعقة كبيرة على القد. هلأ حأعمل فراغ شوية بالنص، وبدي ضيف عليهم 1.5 كوب من الحليب السائل الدافي، مش كتير سخن، ما لازم يكون كتير ساخن، بس دافي شوي بكفي. بالإضافة لنصف كوب من الزيت النباتي. وهلأ كخطوة اختيارية فيكن تستغنوا عنها إذا ما متوفرة عندكن. حضيف 2 معلقة كبار من اللبن أو الزبادي أو اليوغورت، نفس التسمية بس بتختلف حسب البلدان. فيكن تستغنوا عنها مثل ما قلت، وحرش رشة ملح خفيفة. بدنا نخلط المكونات مع بعضها بأي ملعقة متوفرة عنا لحتى تصير منا قادرين بقى نخلطها بالملعقة، منصير بدنا نعجن بإيدينا. نحن بس بدنا نلم المكونات على بعضها كرمال يسهل علينا العجن بهيدا الشكل. مثل ما شايفين القوام لازم يكون هيك عنا بيلزق، ما لازم يكون كتير ناشف. منبلش نرش رشات طحين خفيفة ونعجن. منضلنا منرش شوية طحين ومنعجن لحتى تصير عنا لينة. ما بدنا اياها تصير كتير ناشفة وما بدنا اياها كتير عم تلزق بايدينا، بس منا مشكلة اذا شوية بتلزق وشوي طرية، بتعطينا قوام حلو بعدين بالخبز. فينا نعجن بهيدا الشكل بالوعاء، وفينا كمان نمدها على اي سطح او رخامة نظيفة بهيدا الشكل. منحطها على السطح اللي عنا وبدنا نعجنها لقدام ولورا بنفس الشكل اللي عم نشتغل فيه على الوعاء. فيكن تعملوا الطريقتين، بس اهم شي انه بدنا نعجن لمدة 10 دقايق. هيدي اهم نقطة كرمال نحصل على قوام البريوش وعلى القوام الحلو اللي بالخبز. ما بدنا اياه يكون معجن وقاسي، بدنا اياه يكون طري، وبدنا العجينة تطلع معنا منيحة. فالعجن هو شي اساسي. شايفين كيف بعد شوي بتحسوها ممكن تلزق شوي بالايدين، بس ما عم ضيف قصا طحين لانه خلص كمشت على بعضها واخدت قوام منيح بعد العجن. شايفين شو مطاطية ولينة. نحن بدنا نوصل لهيدا القوام مثل ما قلت، ما منزيد طحين زيادة عن اللزوم، منزيد بس اللي لازم حتى نقدر نعجن وما نتضيق كتير بانه عم تلزق بشكل كتير كبير على ايدينا. فاذا سر العجينة تيطلع معنا منيح مثل ما قلت، ما بدنا نزيد طحين كتير وبدنا نعجن منيح بشكل منيح حتى تكون لينة بهيدا الشكل. هلأ بدنا نخمرها، صارت جاهزة عنا، بنعملها بشكل كرة وبدنا نحطها بالوعاء حتى تتخمر. مسحت الوعاء بشوية زيت نباتي، وبدي الزيت كمان يغلف العجينة حتى ما تلزق بس تتخمر وتتضاعف عندي بالحجم. وغلفت الوعاء بالنايلون اللاصق، وفوق النايلون اللاصق بحط منشفة أو أي شقفة نظيفة، وبتركها تتخمر لمدة 2 ساعة أو حتى يتضاعف حجمها. كمان منلاحظ انه بس العجينة نخمرها عنا بعد ما نشيلها من التخمير كمان قوامها بيصير احلى. كرمال هيك بقلكن ما نضيف كتير طحين، لانه حتلاحظوها بس ترتاح كمان الشغل كتير بيصير اهين فيها. ما بنحتاج نضيف الا رشات خفيفة كل شوي. شايفين ما شاء الله كيف اختمرت عنا وتضاعفت بالحجم. كتير قوامها لين وكتير طرية، فعلا هالعجينة كتير ناجحة، كتير بنصحكم تجربوها. ودايما بس بدنا نعمل العجين في كمان اشياء مهمة لازم ننتبه لها. لازم الخميرة تكون شغالة عنا، تأكدوا من الخميرة انه ما خالصة صلاحيتها او بعدها منيحة. كمان ما بدنا نقوي حرارة المي كتير على الخميرة كرمال ما تصير الخميرة تتعطل عنا وما تعطي اي مفعول، وتصير العجينة ما ترفخ وتطلع معنا قاسية. هلا رشيت شوية طحين وحطيت العجينة كرمال بلش اشتغل فيها. كمان بنحط عليها طحين شوي من فوق لان احنا من قبل كنا مغلفينها بالزيت. اذا ضلت مغلفة زيت من برا فبيصير صعب شوي التشكيل. كرمال هيك بنرش طحين بشكل خفيف ومنكمل شغل.
هلا حقسم العجينة لنصين كرمال يسهل علي الشغل. منصير بنشتغل على كل نص لحاله ومنكوره ومننتقل للنص التاني منرجع. هلا كل نص بدي اشتغل عليه مثل رول طويلة كرمال قطعها. فيكن هيدي الطريقة فيكن تعملوها كرة وتصيروا تشيلوا منها كرات على قد ما بدكن. تستعملوا الطريقة اللي بتريحكم تشكيل الكرات. هلا بدي اقطع كل نص جزء من العجين ل 13 قطعة. اول شي بعيرهم بالسكين بعدين بقطعهم كرمال اعرف بالشكل كيف بدي اقدر كم قطعة وكيف بده يكون حجمها. واذا في شي زايد من القطعة اللي بالنص مثلا بيكونوا اكتر حجما بشيل منهم شوي وبحط للباقيين بشكل انهم يتعدلوا كلياتهم مع بعضهم. ففينا بهيدي الطريقة وفينا على الميزان نزين كل كرة يكونوا كلياتهم بنفس الوزن. هلأ كل وحدة بدنا نشيلها وبدنا نعملها كرة بهيدا الشكل حتى يسهل علينا نمدها بإيدنا ونحشيها بعدين. منكمل هيك على كل القطع اللي عنا على هيدا الجزء وعلى الجزء التاني اللي قصيناه كمان. منكورهم كلياتهم حتى يصيروا جاهزين عنا لحتى نمدهم ونحشيهم. وهيك خلصت كل القطع اللي عندي كورتهم. بغطي عليهم كرمال ما ينشفوا نحنا عم نشتغل ومنشيل قطعة قطعة ونشتغل فيها. هلا بدنا نبلش نحشي الكرات. هحط جواتها جبنة كيري وطبعا فيكن تستعملوا اي جبنة كريمية متوفرة عندكم. هلا بدنا نقطع قطعة الكيري لأربع قطع بهيدا الشكل. القطعة اللي مسكتها بإيدي اللي هي قطعة الكيري الكاملة بتكفيلنا لاتنين كرات. يعني كل كرة بدنا نحط فيها جزئين صغار من اللي شايفينهم. يعني كأننا عم نقسم القطعة الكاملة لنصين. كل نص صغير هو لكرة بس أنا كمان قصيته جزء زيادة لأنه ما بدنا إياه يتاخد حجم كبير. بدنا قطعتين فوق بعضهم كرمال يساعوا جوا الكرة وما يعملوا شكل بشع من برا. هلأ منمد العجينة بإيدينا بهيدا الشكل. ما بدنا كتير نرققها ولا كتير سميكة بس شوية مد بالإيدين لحتى تساع قطعتين صغار بهيدا الشكل. ما منحطن جنب بعضهم منحطن شوية فوق بعضهم كرمال يعطونا شكل حلو بس بدنا نعملها كرة. إذا قسمتوا العجين لعدد كرات مثل ما أنا حاطة بالفيديو كمية الجبنة للحشوة ممتازة كتير منيحة مدعومة ومنا قليلة ولا كتير كتيرة. هلأ اللي بده يستعمل جبنة مثلثات بدل جبنة الكيري أو أي جبنة كريمية قادر يستعمل بهيدي الوصفة. بس أكيد بدها تختلف شوي النكهة لأنه فيها نسبة ملوحة زيادة فشوي بتعطي ملوحة أكتر. إذا ما كان عندكم مشكلة فيها فأكيد بتزبط كمان بالوصفة. بصينية ممسوحة بالزيت النباتي بدي صف الكرات جنب بعضها بشكل خليط النحل. ما بدنا كتير نبعدهم عن بعضهم ولا كتير كتير يكونوا ملزقين ببعض بهيدا الشكل يعني لامسين بعضهم. لأنه هسا بدنا نغطي عليهم بدنا نتركهم حتى يتخمروا شوي ويكتر حجمهم أكتر ويصيروا ملزقين ببعضهم أكتر. كمان بيعطينا هالشي قوام كتير حلو بعدين بس بدهم ينخبزوا. وهيك صاروا جاهزين. شايفين كيف اخدين شكل كتير حلو. هيدي الخطوة تقريبا بتاخد من 30 دقيقة ممكن لساعة في حال كان الطقس كتير بارد. هلأ لدهن الوجه عندي هون صفار بيضة مع ملعقة كبيرة من الحليب السائل. بدي اخلطهم منيح وبدي ادهن فيهم الوجه. هلأ بهيدا الوقت بدنا نكون محميين الفرن على درجة حرارة 200 مئوية. بدنا نفوت الصينية على فرن حامي منيح يكون بالرف الوسط النار من الأسفل مش من فوق لمدة 15 دقيقة. ماكسيموم تاخد معنا 20 دقيقة بس مش لازم أكتر من هيك. وهيك بعد 15 دقيقة صارت جاهزة خليط النحل عندي. شايفين شو شكلها حلو. ما احتجت احمرها من فوق. اخدت الحرارة وهي اخدت التحمير من فوق لحالها على الحرارة اللي عاطينا اياها. هلأ هي وسخنة مباشرة بدي احط عليها حليب مكثف محلى. ما ححط لكم مقدار معين للحليب المكثف المحلى. انتو بتحطوا حسب الرغبة في حال ما بدكم كتير تكتروا في حال عبالكم حلاوتها تكون واضحة اكتر. بس المهم هي وسخنة حتى تتشرب عنا الحليب المكثف المحلى بشكل منيح. نتركها هلأ شوي حتى تتشرب بعدين بنصير منحط المكونات التانية عليها. بعد عدة دقايق هلأ ححط عليها جوز مطحون وسط مش خشن كتير ولا ناعم كتير. بدي احطه بهيدا الترتيب. بنحط الحليب المكثف المحلى بعدين الجوز بعدين القرفة. بدنا نرش القرفة بهيدا الشكل بشكل خفيف وبسيط على الوجه كتير بتعطينا طعم طيب. بشو بنفس الترتيب اللي قلت لكم عليه لانه اذا حطينا القرفة قبل الجوز ما بيطلع شكله حلو هيك. بشو بهيدا الترتيب بيطلع معكم شكله كتير حلو للتقديم.
شايفين كيف ما عنا أي سائل طالع لبرا من الحليب المكثف، تشربته العجينة، ونحن ما كتير كترنا كمان، فأنتوا بتحطوا حسب الرغبة، بس بتعطيها حلاوة حلوة، حلاوة خفيفة مش كتيرة. شايفين العجينة كيف قوامها حلو معنا؟ العجينة عن جد جدا ناجحة. كتير بحب اشتغل بهيدي العجينة، وكتير بيطلع قوامها حلو معي، وكتير ناس جربوها وعجبتهم. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. طبعا مثل ما عودتكم بكل فيديو حافتح القطع قدامكم حتى تشوفوا كمان قوامها كيف من جوا. عجينة خفيفة جدا مثل القطن، كتير عجينة طيبة، وخاصة بس تطلع هلأ دافية واخد النكهات كلياتها. جبنة الكيري كمان كتير لابقة للحشو من جوا، لأنها كريمية، تعطي طعم كتير هيك خفيف وطيب مع العجينة، ومع الحليب المكثف المحلل بيعطي حلاوة، ورشة القرفة اللي حطيناها والجوز، طعم جدا رائع، كتير نكهات متناسقة مع بعضها. بتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.